السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف ما كتشوفوا اليوم غنشارك معكم واحد الخريجه انا والزوج ديالي وبنتي. قلنا نخرجوا نتغداو هنايا في هاد البلايصه زوينه. ايوا قلت علاش لا منشاركاش معاكم وانتم معايا. ولا عجبكم الفيديو ديروا لي جيم وما تنسونيش من الدعم ديالكم واشتركوا الخوت في القناه ديالي، وشكرا لكم كاملين. انتوما درنا جليسه هنايا، غنجلسوا غير هنا بعدا كاينه شويه الضليله. شوف العافيه بعدا شويه بعدا من الشجر. ديرها هنا قرب هنا. ايوا خوتي، كيف ما كتشوفوا هنا راه نسينا، ما جبناش فين نغسلوا الخضره. قلنا علاش لا منغسلاش غير في هاد الغطايه ديال الطاجين. وكيف ما كتشوفوا حنا غسلنا غير هنا وغنديروها في الطويجين ديالنا. وانتم معنا البنات ومرحبا بكم. وهاد الفليفله حتى هي شوينه غير هنايا. ايوا هادشي اللي كاين وانتم معنا.